Don't be silly. لا تكن سخيفا. لا تكن سخيفا. Don't scare me. لا تخيفني. لا تخيفني. لا تخيفني. Don't ask. لا تسأل. لا تسأل. لا تسأل. Don't cry. لا تبكي. لا تبكي. لا تبكي. Don't talk. لا تتحدث. لا تتحدث. لا تتحدث. Don't worry. لا تقلق. لا تقلق. لا تقلق. Don't be sad. لا تحزن. لا تحزن. لا تحزن. Don't give up. لا تستسلم. لا تستسلم. لا تستسلم. Don't be angry. لا تغضب. لا تغضب. لا تغضب. Don't come again. لا تأتي مرة أخرى. لا تأتي مرة أخرى. لا تأتي مرة أخرى. Don't eat too much. لا تأكل كثيرا. لا تأكل كثيرا. لا تأكل كثيرا. Don't work too hard. لا تعمل بجد. لا تعمل بجد. لا تعمل بجد. Don't open your book. لا تفتح كتابك. لا تفتح كتابك. لا تفتح كتابك. Don't talk like that. لا تتحدث بهذه الطريقة. لا تتحدث بهذه الطريقة.
لا تتحدث بهذه الطريقة. Don't worry about it. لا تقلق بشأن هذا. لا تقلق بشأن هذا. لا تقلق بشأن هذا.